ايش بيك ما تشوف؟ اسف بويا، اسف، العفو العفو العفو، انا شوي دايخ. دايخ؟ هو ليش من اللي يجي هنا غير الدايخ؟ امرني. بويا، رحمه لوالديك، عيادة الطبيب النفسي وين؟ بويا، ما يمر عليك دايخ، العفو، ما يمر عليك ظالم، انا اريد الطبيب النفسي. اعطيني 5000 وقعد يم الداخل. دايخ رقم 75. 75؟ عمي، اليوم المراجعين احسن من باقي الايام، يوميا تصير طقه وطيح. شلون؟ تعرف راس الشهر وفرحة الراتب بعدنا ما طالعين من عتها. دايخ 76. هاي شنو؟ شكو؟ رقمه 100. انت صدق دايخ، وين كنت؟ هسه يلا شفت رقمك؟ بويا، وهاي شو وقت ادخل؟ بالفجر؟ لا، هي كلها نص ساعة وداحتك. دايخ رقم 100، دايخ رقم 100، حجي. ها، اي، رحم الله والديك، اخيرا وصلنا السرة. اي، وصل لك الساعة. يا الله. السلام عليكم دكتور. وعليكم السلام ورحمة الله، أهلا أهلا حجي، شنو اسمك حجينا؟ كريم عبيد. كريم عبيد، تفضل حجي، جيب العلاج وتعال. شنو دكتور؟ شنو نجيب العلاج؟ شو بس عينت علي هيك؟ اي، مثل ما اقول لك، اسمع حكايتي وروح جيب العلاج وتعال. دكتور، شنو تقرا الممحي؟ اخي كريم، فدوى قلبك، انت بس روح جيب العلاج ومالك شغل. اي، غير تفهمني شلون. انا اعرف ايش بيك، انت مو عراقي؟ اي، عراقي. خلاص، روح جيب العلاج وتعال مثل ما اقول لك. وشنو علاقة العراقي بالعلاج يا رأسا؟ حجي، فدوى قلبك، ما دام عراقي خلص، كل العراقيين عندهم نفس الاعراض. رحمة لوالديك دكتور، قل لي شلون عرفت؟ اهو اخي كريم، انت مو تحس روحك ضايج على طول اليوم؟ مضبوط. مو عندك ارق بالليل وانهيار بالنهار بسبب الطاقة الكهربائية؟ مضبوط. مو عندك انهيار عصبي بسبب الحالة الجوية؟ اي دكتور، مضبوط. وعندك صداع وتوتر بسبب المطالب العائلية؟ مضبوط. وسواس قهري من الحياة المستقبلية؟ مضبوط. احباط شديد بسبب البطاقة التموينية؟ مضبوط دكتور، مضبوط. مو عندك نوبات هيستيريا بسبب استقطاعات الرواتب الشهرية؟ مضبوط. يا حجي، لعد انا مو قلت لك اعرف اعراضك كلهن؟ رحمة لوالديك دكتور، شلون عرفت كل هاي الاعراض؟ وداعتك يوميا يجيني 1000 واحد نفس هاي الاعراض لحد ما صارت محفوظة. يعني دكتور، هسه الشعب العراقي كله مضبوط؟ كله مضبوط، بس مو الكل، يعني تطلع من عندهم اللوقية والمنافقين والحبربشية والمستفادين وهواي من عندهم. يعني بهاي الحالة الشعب العراقي كله يعاني من التوحد؟ بالضبط. لا، مضبوط. مضبوط.